في مسلسلات بتخلص اخر حلقة فيها وبعد كام يوم الناس بتنساها، في مسلسلات تانية بتتحول لحاجة اكبر من مسلسل، جمل بتفضل تتقال، مشاهد بتتحول لميم وشخصيات الناس تقلدها، وحتى موت شخصية في المسلسل ممكن يتحول لحدث في الشارع. وده بالظبط اللي حصل مع الاسطورة، لدرجة ان موت رفاعي الدسوقي وقتها ما كانش مجرد موت شخصية، وحتى مشاهد معينة من المسلسل لسه لحد النهاردة الناس بتفتكرها وبتستخدم جملها. لكن السؤال هنا، ازاي مسلسل فيه كمية الدراما المبالغ فيها دي وقدر يعمل النجاح ده كله؟ وليه محدش عرف يكرر خلطة الاسطورة بنفس القوة؟ والاهم من كل ده، ليه معظم الناس بتحب رفاعي الدسوقي اكتر من ناصر، مع ان ناصر هو اللي كمل القصة وبقى الشخصية الاساسية؟ عشان نفهم ده لازم نرجع للبداية. رفاعي الدسوقي من اول ظهوره كان شخصية عندها حضور، راجل كبير قوي عنده هيبة والناس كلها في المنطقة عارفة قيمته. لكن المثير في الشخصية ان رفاعي رغم ان دخل عالم الجريمة وما كانش شايف نفسه شرير، ودخل الطريق ده لان الظروف بعد وفاة والده لقى نفسه مسؤول عن اسرة كاملة وهو لسه صغير، اضطر يشيل المسؤولية. وده طبعا مش معناه اللي عمله صح، لكن المسلسل كان بيحاول يخليك تفهم ليه رفاعي بقى رفاعي. هو مش بيجري ورا الثراء لمجرد الثراء، هو عايز يعيش ويحافظ على عيلته، وعشان كده كان عنده جانب حنين جدا، بس الجانب ده ما كانش بيظهر لاي حد. رفاعي كان ممكن يبقى قاسي جدا مع اي شخص، لكن مع اهله والناس اللي بيحبهم كان بيبقى شخص مختلف تماما، وده واحد من اهم اسباب تعلق الجمهور بيه. لكن محمد رمضان نفسه اشتغل على الشخصيه بشكل كبير، وقتها كان اصغر من السن اللي المفروض رفاعي يكون عليه، فكان لازم يقنعك انه راجل اكبر وصاحب خبره وهيبه. المعلم الاتقل خطوته اتقل، ويقول له يا حاج فلان وبتاع ويمشي في مكانه عشان التاني يعد عدد خطوات يا وشه. وعشان يعمل ده قعد مع ناس اللي بيتقال عليهم معلمين ودرس طريقتهم وكلامهم وحركاتهم، حتى طريقه المشي ذات نفسها كانت مقصوده، وده خلى رفاعي يظهر بالشكل اللي الناس حفظته بيه. وبعدين ظهر ناصر، وهنا المسلسل بدا يلعب لعبه مختلفه تماما. ناصر كان عكس رفاعي، شاب متعلم فقير بيتعرض للرفض ودايما حاسس انه اقل من الناس اللي حواليه، وخصوصا بعد ما تمارا رفضته واختارت شخص تاني بسبب الفلوس والمكانه. ومن اللحظه دي بدا يتحول. في البدايه ناصر كان عايز يثبت انه مش قليل، وبعدها بقى عايز يثبت لتمارا انها غلط، وبعدها الموضوع كبر، بقى عاوز يثبت الموضوع للعالم كله. الشخص اللي محدش شايفه، الشخص اللي بيتظلم، الشخص اللي الناس بتستضعفه وفجأة بعدين يطلع فوق الكل. وده نوع من القصص الجمهور بيتعلق بيه جدا، لان المشاهد بيقدر يحط نفسه مكان ناصر، وعشان كده كل خطوة كان ناصر بياخدها كانت بتدي المشاهد احساس بالانتصار، لان المواقف دي كلنا مرينا بيها. لكن هنا حصلت المشكلة، كل ما ناصر كان بيكسب قوة كان بيخسر جزء من نفسه. في البداية كان شاب طيب ومحترم، بعد كده بدأ يدخل عالم الجريمة، وبعدين بقى بيشتغل في السلاح، وبعدين بقى بيهدد اللي حواليه، وبقى مستعد يعمل اي حاجة عشان يحافظ على القوة اللي وصل ليها. طارق، ايه يا حبيبي؟ ميه عشان شرقت. يعني ببساطة ناصر بدأ المسلسل وهو عايز ياخد حقه، وانتهى وهو بيخسر كل حاجة. وده بياخدنا للسؤال الأهم، ليه الجمهور حب رفاعي أكتر؟ لأن رفاعي كان قوي من غير ما يحاول يثبت إنه قوي، كان عنده هيبة طبيعية، وكانت العيلة بالنسبة له أهم من أي حاجة. أما ناصر فكان طول الوقت بيحاول يثبت نفسه، حتى علاقته بتمارا كانت جزء من كل ده. هو ما كانش عايزها لمجرد إنه بيحبها، هو كان عايزها تشوف الشخص اللي بقى عليه بعد ما رفضته، عايزها تقول إنها غلط لما رفضته. يعني جزء كبير من رحلة ناصر كان مبني على فكرة، لكن المشكلة ان الرحله دي كان ليها تمن. ناصر بدا يخسر الناس اللي حواليه واحد ورا التاني، كل مره كان بيخسر شخص كان بيبقى ابعد عن ناصر اللي عرفناه في البدايه، ولحد ما وصلنا للحظه اللي ماتت فيها امه، ودي كانت الضربه اللي كسرت الشخصيه تماما. وبعد كل الفلوس والقوه والانتقام ناصر في الاخر قرر يسلم نفسه. كان المسلسل بيقول لك ان كل القوه اللي حصل عليها دي ما قدرش تعوضه عن الناس اللي خسرهم، وده واحد من اسباب ان رفاعي يفضل محبوب بينما ناصر بيفضل شخصيه مثيره للجدل. طيب مين السبب في نجاح المسلسل؟ هنا لازم نتكلم عن محمد رمضان ومحمد سامي. محمد رمضان كان فاهم كويس نوعية الشخصية اللي الجمهور بيتعلق بيها، شخص مظلوم فقير بيتعرض للضغط، وده كان واضح في اعماله قبل الاسطورة. مع الاسطورة الخلطة اللي اتقدمت بشكل اكبر. محمد سامي كان عنده حاجة مهمة جدا، انه يعرف يقفل الحلقة بطريقة تخليك لازم تشوف اللي بعدها. ممكن تختلف معاه كمخرج، ممكن تشوف ان بعض الاحداث مبالغ فيها، لكن دايما كان بيقفل الحلقة باسلوب يخليك مستني على نار، وده كان بيخلي كل العائلات تتجمع وتتفرج عليه، والسوشيال ميديا كلها تتكلم عن الحلقة. وانت حتى لو مش بتحب المسلسل كنت لازم تعرف بيحصل فيه ايه، لانك لو ما شفتوش هتلاقي كل الناس حواليك بتتكلم عنه، وده مهم جدا. الجمهور ما كانش بيتفرج على الاسطوره بس لانه عاجبه، الجمهور كان بيتفرج عشان يبقى جزء من اللمه اللي بتحصل. عاوزك تقول لي انت كنت بتحب رفاعي اكتر ولا ناصر، وليه؟